إصابة نجم ليفربول قبل مواجهة ريال مدريد. تعرض النجم اليوناني كوستاس تسيميكاس لاعب ليفربول للإصابة قبل مواجهة ريال مدريد في 5 جولات مرحلة الدوري في بطولة دوري أبطال أوروبا. ويلتقي الفريقان على أرض ملعب أنفيلد رود في ليفربول مساء غدا الأربعاء، ويأمل كل فريق في تحقيق النقاط الثلاثة. وبحسب تقرير نشرته صحيفة ديلي ميل البريطانية، فإن تسيميكاس سيغيب فترة قصيرة عن الملاعب بعد تعرضه لالتواء في الكاحل خلال التدريبات. وتأتي إصابة تسيميكاس لتغير من حسابات المدرب الهولندي آرني سلوت في مركز الظهير الأيسر، فعلى الورق لا يوجد أي بديل حاليا للظهير الأساسي أندري روبرتسون. ويأمل سلوت بالتأكيد ألا يضطر للتعويل على لاعب جديد في مركز الظهير الأيسر إذا تعرض روبرتسون للإصابة خلال المباريات القليلة المقبلة حتى عودة تسيميكاس. ويبلغ تسيميكاس من العمر 28 سنة، ويجيد اللعب في مركز الظهير الأيسر، وينتهي تعاقده مع ليفربول في يونيو 2027. ولعب تسيميكاس مع ليفربول في 79 مباراة في كافة المسابقات، صنع فيهم 17 هدفا، ويملك في رصيده الدولي 39 مباراة مع منتخب اليونان.